جاهزين؟ بدأوا أصلا؟ أنا بقول 3 2 1 3 2 1 إي وحاجات كده. يلا 3 2 1 إي يلا تاني. اللي اقول لك على السيكا ايه اللي بيحصل فوق فين؟ العماره فوق. والله ما اعرفش، اقسم بالله الاستاف ده جاحد، والله العظيم الاستاف ده جاحد. يا عم سيبك من الاستاف، وقول لي بيحصل ايه فوق. بص انا لاحظ. بص يا معلم، الولد حمو طلع البت لاحظ في ليله الدخله. قول لي ازاي؟ دخل عليها قامت قال على اللمسس الزرقاء. يا خبر. اه. فلا بقى ايه؟ كان فاكر ان عينيها زرقاء. طلعت مش عارف اقول لك حاجة. طلعت بقى ايه؟ مش زرقاء. قال لك وماله؟ يعني الغزالة عينها زرقاء مش مشكلة. قامت لفة ومطلعة بتاع دي قطنة ومسحت حواجبها. مفيش بقى يا معلم. عبد الغفار. اه بس اصل قال لها مين؟ الكابتن وائل جمعة. فقامت ايه؟ قفشت منه بقى. قامت قفشت بقى جامد بقى، عملت كده اهو، قام شعرها يا معلم طرف في السما. طلعت عايز تغير انتوا كده يا باشا؟ والله العظيم بس زي ما انت ما تقصش. اقسم بالله يا باشا عايز اتكلم عنه. هو بس ايه ده؟ انا مش باشا نصيعه زيك. ايه ده؟ مش عايز حد يتحرك. انا بقى عايز لاحظ وحمو اللي كنتوا بتتكلموا عنه اللي شبه وائل جمعة ده. باشا ما نعرفش حاجه. الله واحد. نهدى مع بعض شويه بس كده. ايوه ما تضحكش وانا بكلمك. هو يالا. مدفوع راح عمرك انت وهو. باشا. سيب دي. زي الفل يا باشا كمان. ايه ده كده؟ انا مش عايز كنتوا. حاضر يا باشا. نهدى بس شويه كده مع بعض. انا اللي عايزهم دلوقتي منكم مين؟ حمو ولواحظ. هتقولوا هما فين؟ بص مش لسه قايل دلوقتي ان طلعها يوم الدخله هو عشان شبه وائل جمعة؟ مش عايز لواحظ؟ عايز لواحظ. وراك اهي. ورا! اقعد يا باشا. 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 لا داعي للعنف. لا داعي للعنف. ايه كده؟ ايه ده؟ وتقول لي لواحظ قلت لك اقعد. ايه هنسيع؟ يا باشا لا داعي للعنف. انتوا قاعدين بتعملوا ايه هنا؟ نشرب نعناع. ايه النعناع ده؟ شوف يا باشا اذا كنا بنشرب حاجه ممنوعه ولا لا. هو انت هات البيت. يا باشا داخل علينا جامد كده. ايه ده بس اقعد. حاضر يا باشا. ده مش ممنوع؟ لا لا يا باشا. فيها ايه السجاره دي؟ نعناع يا باشا. نعناع؟ نعناع. مساء الفل يا زميلي. مش بقول لك نعناع يا باشا. شفت يا باشا؟ ايه النعناع ده؟ لا لا حرام اديني انت باين عليك ابن حلال. انت اللي ماشي على الوقت. خدني جنبك كده يا باشا. خدني جنبك. بس احنا الوقت شويه لاحظ؟ وعلى كنا بنقول ايه؟ لاحظ ابو عايز زرق. لما قلعت اللينسز انا كنت واقف بتصمت عليكم. عليا قلعت اللينسز بقت شبه مين؟ وائل جمعة. وانت كنت شايل ايه يا باشا؟ انا صحيح كنت جاي ليه؟ لواحظ. لواحظ مين؟ خد بس عارف مكان الله. مكان الله. لواحظ ماتت؟ استنى خد تعالى. تعالى هنقعد بس. انت مش جاي تعز يا باشا؟ عشان لواحد. انت مش جاي تعز يا باشا؟ ايه ده بس؟ لا حلو حلو.
فلوس تبقى نحن نقصد شو بس المسدس ده ايه ده؟ سيب المسدس السلاح يات وانا ماشي بتاع مين؟ مش بتاع حد يا باشا بتاع الظابط اللي كان لسه معدي من هنا اللي هو انا؟ بتاعنا ده باشا انا اللي قصدي قول يا باشا انا اصلا هنا ليه؟ ليه يا باشا؟ عشان اقول عليكم انت لسه برضه فيها ايه؟ مش بقول لك يا باشا البقالي امسك هيهرب امسك يا عم يهرب يا راجل انا لو منك ومهرب زيه والله العظيم اسمها ايه بقى اللي كانت بتقول عليها دلوقتي؟ مش فاكر عبد الغفار بقى بص بقى لان صاحبك هرب ومهرب انت كمان وانا على اللوم ما لقيتكوش انا طالع على النواحي استنى خدوني معايا يلا بينا السلام عليكم يا الله الراجل بقى الحكومه بدنيه يلا بينا